عسلامة الناس الكل، مرحبا بكم اليوم معايا في فيديو جديد. اليوم رجعت لكم كما العادة بروسيت جديدة باش نعملوا مع بعضنا خبز بالزيتون والبصل بطريقة سهلة على الاخر، ونوريكم كيفاش يجيكم الخبز بنين ومبسس كما اللي بيعوه في الشارع. اول حاجة باش نبدا بها باش ناخذ كيس حليب دافي باش نحط معاه زوز خميرة متاع خبز. انا لهنا باش نعمل كونتيتي متاع كيلو. كما قلت لكم كيس حليب دافي نحط معاه زوز باكوات خميره متاع خبز، وباش نزيدهم مغرفه كبيره سكر، وباش نخلط المكونات الكل مع بعضها حتى كشلين يذوب السكر متاعنا. ومن بعد باش نغطيها ونخليها حكايه 10 دقائق هكاكا حتى كشلين تخمر شويه، ومن بعد نرجع لكم. تويكا رجعت لكم بعد ما طلعت الخميره متاعي شويه، وباش ناخذ سميد وباش نكيل كيلتين سميد. تكيلوا يعني بنفس الصحفه ولا الكيس الحاجه اللي باش تكيلوا بها، وبنفس الصحفه هذيك باش نكيل كيلة فرينه. نعاود لكم كيلتين سميد عليهم كيلة فرينه. ومن بعد حطيت مغرفه كبيره ملح، وباش نزيد لفاح متاع الخبز، وحطيت مغرفه صغيره كركم جوست باش تبدل لنا اللون متاع الخبز متاعنا باش يكون اصفر. وزدت مع عليهم تقريبا 5 مغارف كبار زيت زيتونه. وتويكا باش نخلط العجينه متاعنا كل شيء مع بعضه. وكان حسيتوها بقات ناقصه شويه تكملوا لها الحليب الدافي بيان سور وتكملوا تعجنوها. لهنا كما قاعدين تشوفوا بعد ما كملت عجنتها تحصلت على عجينة طرية كما قاعدين تشوفوا فيها. باش ناخذ شوية زيت وندهنها بها من برا، ومن بعد باش نخليها تخمر في عقلها حكاية ساعة هكاكا، ومن بعد نرجع لكم. تويكا لو طون اللي الخبز قاعد يخمر متاعنا باش نتعدى نحضر المعدنوس والزيتون واللي باش نزينوا بيه الخبزة متاعنا. خذيت لهنا شوية زيت زيتونة مش برشا، وباش نزيد عليهم المعدنوس والبصل جوية قصيتهم كما قاعدين تشوفوا فيهم، وحطيت معاهم فلفل برلعبيد وزيتون اكحل واخضر قصيتهم جويدين كيف كيف. وتويكا باش نحطهم جست شويه هكا على الغاز حتى لين يذبل المعدنوس والبصل متاعنا جست باش يخرجوا اكا الريحه البنينه متاعهم وتدخل المكونات الكل في بعضها. ومن بعد باش نخليهم نزين بهم الخبزه متاعنا. تويكا رجعت لكم بعد ساعة بعد ما خمرت العجينة متاعنا. شوفوا كيفاش طلعت ما شاء الله كما قاعدين تشوفوا فيها. خرجت منها الهواء اللي فيها الكل. وتويكا باش نزيدها الخليط اللي عملناه من بكري مع بعضنا متاع المعدنوس والبصل والزيتون والفلفل برلعبيد، وباش نحاول ندخلهم في وسط العجينة متاعي. تويكا قسمت العجينه متاعي الخبزات صغار كما قاعدين تشوفوا، وباش نبدا نحل فيهم بالوحده بالوحده. دهنت يدي بالزيت وباش نحطهم فوق بابي كويسون على طبق الفور ديريكت، ونبدا نحل فيهم بالطريقه هذيك بيدي. مانيش باش نستحق لا قلقال ولا حتى شيء، خاطر العجينه متاعنا ما شاء الله طريه على الاخر. تويكا لهنا خذيت اصفر عظمه حطيت عليها شويه حليب، وحطيت عليها شويه من المعدنوس والبصل المقصوصين، وباش ندهن بهم الخبزات نتاعنا من فوق باش يعطيونا بعد كي يجيبوا لون مزيان.
وتويكا مبقى لي كان نمشي نسخن الفور على اعلى درجة وباش نحطهم يطيبوا من فوق اللوطة حكاية 15 دقيقة ونخرجوهم. تويكا رجعت لكم بعد ما الخبزات متاعي حضروا. شوفوا ما شاء الله اكلوا النصفر اللي جا فيهم، وما نحكي لكمش على الريحة والبنة، حسيلوا ريحتهم فايحة في الدار الكل. باش نقص لكم خبزة وتشوفوا كيفاش جاتني خفيفة وطرية ديجا في التصويرة تحكي وحدها. وانا هكايا نكون وصلت بيكم من الاخر الفيديو متاعي اليوم. ان شاء الله يا ربي اوريسيت تكون عجبتكم، وانا متاكده كان باش تجربوها باش تعجبكم برشا. وما بقى لي كان نقولكم ما تنسوش باش تشجعوني، تعملوا لي ابوني وتحطوا جيم على الفيديو وتفعلوا زر الجرس، ونتقابلوا في فيديو اخر ان شاء الله، وباي باي.